واللي احنا كان محاولة كبيرة جدا اتعملت خلال السنين اللي فاتت، واللي كان اخرها من 10 سنين ولا اكتر، كان الهدم كان هدفه حاجة واحدة، ان الجناح ده ما بقاش موجود عشان البلد تتاخد. هو كده اللي عايز يعرف، نكسر الشرطة ليه؟ عشان ناخد البلد. نكسر الجيش ليه؟ عشان ناخد البلد او نضيعها. شكرا جزيلا.